تنحتاج لهاد الشلاضه هادي ديال العدس. عندي هنا كاس ديال العدس، انا درت هنا داك العدس الرومي من بعد ما غسلته مزيان بالماء والخل ثلاثة المرات، فزقته بنفس الكاس، قيست الماء ثلاثة الكيسان ديال الماء. هادوك واحد الكاس به العدس تيفزق، تيبقاو جوج ديال الكيسان ديال الماء. تنعطيكم هذا القياس باش ملي تسلق ما تسلقوهاش في الماء وترميو الماء، حنا خصنا يبقاو الفوائد ديال العدس يبقاو لينا فيها. هذا الماء ديال العدس اللي فزقت فيه، هما جوج كيسان ديال العنبه عامرين مزيان. عندي هنا الفلفله الخضراء مشوية، عندي هنا الفلفله الحمراء مشوية، عندي مطيشه، عندي جوج بصلات متوسطين اولا وحده كبيرة، عندي جوج بيضات، عندي جوج فصوص ديال الثوم. نبداو بالعدس هو الاول، غادي نديرو يتسلق. هاد العدس راه دغيا تيطيب، ما تغفلوش عليه. اشارة للمبتدئات ان الا مشيتو تشعلتو عليه والماء كثير ولا العافية مجهده ما تلقاو فيه والو، ما غاديش يولي لكم بحال البصاره. غادي نزيد عليه داك الماء، وهاد الماء ما غنديروش كله، غادي ندير هاد السلق حيت فيه ساعة تيطيب هذا. الا كان عندكم البلدي وتياخذ الطياب ديروه في الكوكوط القياس باش كطيبوا. انا نخلي واحد شوية هي تطيب وانا تنزيد. غادي ندير لها واحد شوية د الملحة ونشعل عليه. وهذا الشيء غادي نقية، وهاد البيضات تا هما غادي نسلقو ونرجع معاكم. صافي من بعد ما قطعت كلشي غادي نوجد الصلصه باش نخلط الشلاضه ديالي. عندي الملحة، دائما الملحة حسب الذوق. عندي هنا نص معلقه ابزار، عندي راس معلقه، الا خاص نزيد شوية اما الخل اما ديال ال citron يعني الحامض. عندي الزيت، ما تكثروش لان عندي فيها، انا ما غاديش نكثر لان غادي نزيد فيها الطون، الا ما كانش الطون غير ديروا غير القياس. عندي جوج معالق صغار ديال la moutarde، الا ما تتبغيوهاش بلاش. الثومه اللي تيبغيها، اللي ما تيبغيهاش حتى هي يستغنى عليها. انا كندخل الثومه في الشلايض في كلشي. والبنات اللي تيخافوا على ظفارهم وتيخافوا ما تيبغيوش ينقيو الثومه، يشدوا الثومه، حيدوا لها غير داك الرويس ولا بلاش وحكوها، راه الثومه تتهبط هانت والقشره كتبقى في يدك. انا تنفضل la moutarde على la mayonnaise. La mayonnaise راه كلها دهنيات، كلها زيت، ولا دارت الزيت زيت الزيتون ما تطلعش زوينة. حتى هي اللي كانت في زيت حارة. صافي غادي ندوقها، الا كان خاصها نزيد لا من الخل ولا من البزار والملح. صافي عندي ها هي العدس، ها هي تسلقات حتى نشفات، غير بشوية غير بالعقل، عطيوها الخاطر، ما تجهدوش البوطه، الا جهدتو البوطه راه تيطلعوا لك القشور ديالها. نزيد البصله، الفلفله الا بغيتو ديروها مشوية، الا بغيتو ديروها خضراء ديروها، واللي تيبغي الريحة ديال هكا الفلفله تكون مدخنه مشوية. نزيد الربيع، عندي هنا واحد جوج ديال الاضافات، ماشي اجباري. دائما تنقول المبتدئات يبداو ما تقيدوش بالوصفه كما هي. هاد الشلاضه ديال العدس انا نهار الاول راه كنديرها غير بالبصله ومطيشه، هي اصلا كانت غير بالبصله ومطيشه، شلاضه المغربية تنزيدو عليها العدس. مع المدة الواحد تيزيد وتيبتكر. البيض، بغيتو تخليوها نباتيه ما تزيدوش البيض. هاد الاضافات اللي عندي جوج، عندي هنا الفروماج، اي fromage، fromage الاحمر اولا اي نوع من الفروماج. الا ما كانش يمكن يدار بالفروماج المربعات اولا المثلث اولا بلاش، تستغناو عليها. الاضافة الثانية وهي الطون، بغيتو ديروه ديروه، ما بغيتوش خليوها نباتيه غير بالبصله ومطيشه، هذا كيديروا البيض وهادشي. غادي نخلط وغادي نقاد ندوقها ونقاد الملحة ديالها. الا خاص الملحة نزيد، خاص البزار نزيد، خاص الخل نزيد، خاص الزيت نزيد، ونتلاقى معكم ان شاء الله في الشكل النهائي.